ايه وين كنا وين صرنا؟ الحمد لله على كل شي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أحسن شي هاي سلسلة فشت قهر بقلبي وبقلب كل مواطن سوري برا البلد. الامبراطور على الميكروفون. صرنا وين ما نروح سعرنا بسعر الهوى، كلام ما بوقف علينا وأكل الهوى، كلام عالشعب السوري عالطالع والنازل، ما بيعرفوا انه شفنا بعيوننا اشد النوازل. يا عرب السوريين ما طلعت من ارضنا بالرضا ولا بترضى.